السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. أهلا بيكم معايا في فيديو جديد من وي. فيديو النهاردة إن شاء الله هشرح فيه معاكم طريقة عمل كفر السماعة للموبايل زي ما احنا شايفين اللطيف ده. أتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول أعجابكم. ما تنسوش فضل الله ليس أمرا إذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب. هنشتغل مع بعض بخيط صوف متوسط السمك مع إبرة رقم 3.5 ملم. بسم الله الرحمن الرحيم. أول حاجة ببتدي أعملها بكون دائرة سحرية على 2 من الأصابع، بسيب مسافة من الخيط وابتدي ألف الخيط بالشكل ده للخلف وارجع تاني للأمام. هجيب الخيط عكس بعض وارجع تاني للخلف، ألف إيدي الناحية التانية. تكون عندي حلقتين، بدخل تحت الحلقة الأولى وبسحب من تحتها الحلقة التانية. هلف إيدي وخرج الخيط من على إيديا واحدة واحدة وأتأكد إن طرفين الخيط داخل الدائرة السحرية. طرف خيط البداية بتحافظي عليه عشان يقفلك الدايرة السحرية، اما طرف الخيط المتصل بالبكرة او الشلة بتبتدي ترفعيه على ايديكي عشان تشتغلي. مينفعش اشتغل داخل الدايرة قبل ما اقفلها، بيكون عندي على الابرة حلقة بلف الخيط واخرج منها. بالشكل ده بكون عملت سلسلة قفلت لي الدايرة السحرية. بعد السلسلة دي هرتفع كمان 1 2 سلسلة، وبعتبر التلاتة مجرد ارتفاع. الدائرة لو واسعة شوية بتشدي خيط البداية تضيقيها زي ما انت حابة. في بداية السطر بشتغل عمود ب2 لفة، وفي نهاية السطر بشتغل عمود ب2 لفة، وما بين العمودين ب2 لفة بشتغل 7 عمود بلفة واحدة. طيب ازاي بنشتغل العمود ب2 لفة؟ بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف 1 2، بقى معايا 3 حلقات. بدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معايا كده على الإبرة 4 بلف خيط واخرج من حلقتين، بقوا 3 بلف خيط واخرج من حلقتين، بقوا 2 بلف خيط واخرج منهم. ارجع عمود بلفة واحدة، بيكون عندي على الإبرة حلقة بلف لفة واحدة، اصبح معايا حلقتين. هدخل فراغي اسحب الخيط واخرج، معانا 3 حلقات. هلف الخيط واخرج من 2، اتبقوا 2 هلف خيط واخرج منهم. طيب كده 1 2 3 4 5 6 7. وزي ما ابتديت بعمود ب2 لفة بختم بعمود ب2 لفة. بعد ما خلص السطر معايا بشد خيط البداية بقفل الشكل بتاعي. خيط البداية ببتدي اجيبه معايا هنا، هبتدي ارتفاع 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية وابتدي اشتغل. اول غرزة بشتغل عليها عمود ب2 لفة وعمود بلفة واحدة في نفس الفراغ. عمود ب2 لفة في اول فراغ، وتاني في نفس الفراغ هو عمود بلفة واحدة. بعد كده 1 2 3 بشتغل عليهم كل واحدة فيهم عمود بلفة واحدة. 1 2 3. بعد التلاتة الغرزة اللي في المنتصف دي هتكون غرزة فيها زاوية، هشتغل فيها 2 عمود بلفة واحدة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ، عمود ب2 لفة، وهو ده بيكون عندي في المنتصف. تاني في نفس الفراغ عمود بلفة واحدة، كمان مرة في نفس الفراغ عمود بلفة واحدة. يعني في الفراغ اللي في المنتصف ده اشتغلت كام غرزة؟ 1 2 3 4 5. عمودين بلفة واحدة، عمود ب2 لفة، عمودين بلفة واحدة. ارجع 3 غرز بشتغل عليهم كل واحدة فيهم غرزة واحدة، عمود بلفة 1 2 3. الغرزة الأخيرة زي الغرزة الأولى بشتغل عليها مرة عمود بلفة واحدة، ومرة بشتغل عليها عمود ب2 لفة. كده بكون اشتغلت على خيط البداية بما فيه الكفاية. طيب السطر اللي جاي بردك بكرر 1 2 3 والف شغلي الناحية التانية عمود ب2 لفة في بداية السطر،
تاني في نفس الفراغ عمود بلفة واحدة. ارجع بقى اشتغل 1 2 3 4 5 6 فوقيهم 6 عمود بلفة واحدة، كل غرزة فوقيها غرزة واحدة بس. 1 2 3 4 5 6. وصلت للغرزة اللي هي باتنين عمود، العمود باتنين لفة اللي في المنتصف، هشتغل عليها 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 كمان مرة في نفس الفراغ بس المرة دي عمود باتنين لفة. تاني 2 عمود بلفة واحدة. 1 2 وبكرر على اليسار نفس اللي عملته على اليمين، 6 عمود، وبعد كده العمود الأخير بشتغل عمود بلفة وعمود باتنين لفة. وفي نهاية السطر زي ما احنا شايفين بيكون 1 2 3. السطر اللي جاي بيكون بالنسبة للشكل المثلث آخر سطر عندي، برتفع 1 2 3، هلف شغل الناحية التانية. أول فراغ دايما بيكون عندي اهو عمود باتنين لفة، وفي نفس الفراغ هو عمود بلفة واحدة. وبرضك آخر السطر عندي آخر غرزة بيكون فيها عمود بلفة وعمود باتنين لفة. هرجع اشتغل على كام بقى؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9، وفي المنتصف ببتدي اشتغل الزاوية بتاعتي. يعني بشتغل عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل للعمود باتنين لفة الموجود عندي في الزاوية. 2 كده، 3 4 5 6 7 8 9. وهنا بيقابلني العمود اللي في السنتر اللي في المنتصف، بشتغل عليه 2 عمود بلفة. 1 2 عمود باتنين لفة في نفس الفراغ. 2 عمود بلفة في نفس الفراغ. 1 2 وارجع 9 عمود، وبعد كده عمود بلفة وعمود باتنين لفة في آخر فراغ. بعد ما وصلت لنهاية السطر باخد سلسلة مسافة ارتفاع. بعد كده همشي هنا بقى ايه، مش هلف شغل، لا انا هنا عندي في الوش الشغل بمشي على العمود بس بالعرض. هشتغل على كل عمود يقابلني 3 غرزة حشو، بدخل اسحب الخيط واخرج، معايا حلقتين بلف خيط واخرج منهم كده 2 3. هروح للي بعده 1 2 3 وهكذا. الفراغ اللي في النص مش هشتغل فيه على الأعمدة بس يا بنات. 2 3 واخر فراغ عندي. ببتدي انضف الخيوط دي عندي، بسحبها مرة من هنا، او بتسيبي 10 سنتي وبإبرة التنظيف بتبتدي تخيطيها داخل الغرز، ومرة بسحب من هنا لغاية طبعا ايه ما بخفي الخيط بتاعي كله. وبنكون مكونين 4 قطع زي ما احنا شايفين من القطعة المثلثة دي. بعد كده ببتدي اعمل المربع، بكون دائرة سحرية، وداخل الدائرة السحرية هبتدي ارتفاع 1 2 واشتغل 10 غرزة عمود بلفة واحدة. 1 2 3
وهكمل لغاية ما اوصل 10 عمود. بيكون معايا 1 2، نبتدي 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. انا اول عمود عندي اهو 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. 10 اعمدة. بشد خيط البداية، بقفل الشكل الدائري معايا. هبتدي بسيب السلسلتين واروح لاول عمود اشتغلته، ادخل واخلي معايا كمان خيط البداية واقفل بغرزة منزلقة. هبتدي اعمل تزايد على كل الغرز، برتفع سلسلتين 1 2 وانكريز تزايد على كل الغرز، يعني كل غرزة بشغل فيها 2 عمود بلفة. 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 اروح للغرزة اللي بعدها، 1 كمان مرة في نفس الفراغ، 2 وبكمل تزايد على كل الغرز. في النهاية بيكون معايا 20 غرزة عمود. في نهاية السطر بيكون معايا 20 غرزة عمود بلفة. بروح لأول غرزة، طبعا السلسلتين ماليش علاقة بيهم، أول غرزة بقفل فوقيها بغرزة منزلقة. هبتدي ارتفع سلسلتين، مجرد ارتفاع، وابتدي اشتغل أول غرزة فوقيها عمود 1 واللي بعدها عمود 2 واللي بعدها عمود 3 واللي بعدها عمود رقم 4. رقم 5 هبتدي اكون فيها زاوية المربع. احنا كنا شغالين بشكل دائري، هشتغل فيها 2 عمود، عمود ب2 لفة، 2 عمود بلفة واحدة، يبقى 2 عمود بلفة 1 2 كمان مرة في نفس الفراغ عمود ب2 لفة، كمان مرة 2 عمود بلفة في نفس الفراغ، 1 2. احنا اشتغلنا 1 2 3 4 5 في نفس الفراغ، والعمود اللي في المنتصف ب2 لفة. برجع تاني واكرر 4 فراغ بشتغل فوقيهم 4 عمود، كل غرزة فيهم عمود بلفة 1 1 2 3 4 وارجع اكرر هنا زاوية فيها 2 عمود بلفة، عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، تاني 2 عمود بلفة واحدة. وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر 4 غرز فوقيهم 4 عمود، والغرزة رقم 5 بتكون زاوية فيها 2 عمود بلفة، عمود بلفتين، 2 عمود بلفة، لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر زي ما احنا شايفين كده خلصنا المربع. بروح لأول غرزة اشتغلتها وبقفل بغرزة منزلقة. ببتدي اشتغل على كل الغرز اللي تقابلني غرزة عمود لغاية ما بوصل للعمود اللي هنا عندي في المنتصف اللي هو عمود ب2 لفة، وبكون فيه زاوية زي ما عملت تحت بالظبط، سلسلتين ارتفاع واشتغل عمود في نفس الفراغ وعمود فوق كل فراغ يقابلني لغاية ما بوصل الى العمود اللي في المنتصف في الزاوية، العمود رقم 3 في الزاوية اللي كان عندي عمود ب2 لفة. كده نبتدي، انا كده اشتغلت اول واحد في الزاوية، تاني واحد، العمود ده هو رقم 3، بقى احنا كده اشتغلنا 1 2 3 4 5 6. العمود اللي جاي هو العمود اللي في المنتصف في الزاوية، ببتدي اشتغل عليه 2 عمود، 1 2 تاني عمود ب2 لفة، ودوت اللي بشتغل فيه الزاوية عندي فوق بنفس الطريقة، كمان في نفس الفراغ 2 عمود بلفة، 1 2. يبقى اشتغلنا 5 بردك في الغرزة اللي في النص هنا في المنتصف. ارجع اشتغل عمود فوق كل عمود لغاية ما بوصل للعمود اللي في المنتصف، بشتغل فيه 2 عمود بلفة، عمود بلفتين، 2 عمود بلفة، وبكرر دوت لغاية ما بوصل لنهاية السطر. في نهاية السطر بقفل بغرزة منزلقة فوق اول غرزة اشتغلناها
وابتدي اكرر السطر اللي فات، سلسلتين ارتفاع، وفوق كل عمود عمود يقابلني لغاية ما بوصل للعمود اللي في المنتصف في الزاوية. كده 1 2 3 4 5 6 7، وده اول عمود عندي في الزاوية. 8 هيقابلني العمود بقى اللي في المنتصف هنا السنتر، بشتغل فيه 2 عمود، 1 2 عمود ب2 لفة في نفس الفراغ، كمان 2 عمود في نفس الفراغ، 1 2، وبكرر لغاية ما بوصل لنهاية السطر، عمود على كل عمود يقابلني لغاية ما بوصل لعمود الزاوية. بشتغل 2 عمود بلفة، عمود ب2 لفة، 2 عمود بلفة في نفس الفراغ لغاية ما اوصل لنهاية السطر، وارجع لكم نكمل مع بعض. في نهاية المربع ببتدي هسيب مسافة من الخيط وابتدي اقص، اسحب الخيط عندي وبإبرة التنظيف او إبرة تكون طبعا فتحتها تسمح بدخول الخيط، ببتدي اقفل السطر بتاعي، بسيب السلسلتين واول غرزة وبروح للغرزة رقم 2، بدخل اسحب الخيط واخرج بالشكل ده. اجيب الابرة تاني هنا عندي، هنا في الغرزة الاخيرة اللي اشتغلتها حلقة امامية وحلقة خلفية، بدخل في الخلفية مع المطبل في الخلف ده، اسحب الخيط زي ما احنا شايفين بالشكل ده، بقفل الشغل بتاعي. وبعد كده في ظهر الشغل ابتدي ادخل اخفي او اثبت الخيط بتاعي، مرة رايح ومرة جاي لغاية ايه ما اخفي او اثبت الخيط بشكل كويس. بعد كده بقص الخيط، اجيب القطعة بتاعتي وابتدي اجيب المربعات بالشكل ده. هجيب قطعة هنا ويكون معايا ماركر يا بنات، ابتدي اشبك الزوايا واجيب القطعة التانية بالشكل ده، وباجي هنا القطعة اللي بعدها، والقطعة اللي بعدها، واخر قطعة عندي هنا يا بنات اهي، بجيب دي فوق دي كده واثبت الماركر بتاعي الاخير، علشان لما اجي اشبك بعد كده تكون بقى الايه المسألة سهلة معايا ومفيش ايه لخبطة في الاماكن. بنرجع هنا الجزء الرابع معانا بالشكل ده. زي ما احنا شايفين بتكون القطعة بتاعتي هنا،
وببتدي ادخل السماعة بتاعتي هنا من الداخل عشان ما تفكش مننا. فنشبك الاول وبعد كده ايه نبتدي نشوف شكلها في النهاية. هبتدي اجيب الخيط، اقفل عقدة بداية من عند اول ماركر، بشيله، ببتدي ادخل في كل القطع اللي معايا هنا اهو، اسحب الخيط واخرج، خيط البداية خليه معايا، وابتدي اشغل غرزة حشو على كل مكان يقابلني. هنا عندي غرزة واللي بعدها، هنا عندي طبعا انا شبكت الطرف التاني، هنا ببتدي اشتغل بقى على دي حشو وهكذا. كل فراغ يقابلني بشغل عليه غرزة حشو واحدة، باخد فراغ من كل مربع، من كل يعني قطعة منهم، وادخل في التلاتة زي ما احنا شايفين اهو، هنا وهنا، دي لسه اهي، لغاية ما بمشي بغرز الحشو على الشكل بتاعي كله. وفي النهاية بعد ما لفيت المربع بتاعي كامل بروح لأول غرزة أقفل بغرزة منزلقة، برتفع سلسلة وهبتدي أشتغل غرزة حشو عكسية. هلف الخيط بالشكل ده، أنا معايا حلقة، برجع الغرزة اللي قبلها، أسحب الخيط وأخرج بالشكل دوت، معايا حلقتين هلف الخيط وأخرج منهم، أرجع تاني للغرزة اللي وراها، أسحب الخيط وأخرج، معايا حلقتين هلف خيط وأخرج منهم، ارجع واشتغل على المربع بتاعي كله بغرزة الحشو بالشكل دوت. هكمل وارجع لكم. وده بيكون الشكل النهائي لكفر السماعة بتاعنا النهاردة، وكمان ممكن نستخدمه ككفر للمناديل الورقية اللي بتكون مربعة صغيرة زي ما احنا شايفين، بيكون شكله قد ايه لطيف، واتمنى يكون سهل وبسيط عليكم وكمان ينول اعجابكم. فضلا ليس امرا، ما تنسوش اذا عجبكم الفيديو تدعموني بلايك وشير وسبسكرايب، واستنوني فيديو جديد من وي. متنسوش كمان تفعلوا زرار الجرس يوصلكم مني كل جديد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.